السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنوريكم اسهل طريقه ديال تشدوا العبارات ديال الريدوات. بقاو معنا في هذا الفيديو باش تعرفوا، وما تنسوش كما ديما تضغطوا على ال subscribe وتفعلوا ال like وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. ويلا نبداو على بركة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو. غتشوفوا الطريقة كيفاش باش ناخذوا القياس ديال ال rideau. كان عندنا واحد السرجم ديالنا وبغينا ناخذوا القياس ديالو، نعرفوا شحال غنجيبوا ديال الثوب بلا ما نحتاجوا لشي tapissier ولا شي معلم. تقدري اختي تاخدي غير واحد المتر مترو عندك في الدار وتعبري القياس ديال الترانكه اللي عندك. مثلا في هذا الفيديو غتشدي العرض ديال الترانكه، يعني الطول ديالها شحال فيها. مثلا عندي في هذا الشرجم عندي فيه 3 متر، عندي في العرض ديال السرجم. ومن بعد نشوفوا la hauteur، يعني العلاوه ديال الشرجم. عندي مثلا هنايا نشد من الترانكه حتى النص ديال الخديه. ودابا غندوزو للمرحلة ديال الفصاله ديال الثوب اللي خدينا. مثلا انا عندي هذاك الشرجم ديالي فيه 3 متر في ديال الترانكه 3 متر. الا بغينا نعرفوا شحال غنجيبو ديال الثوب خصنا نضربوا العدد في 3، يعني 3 متر نضربوها في 3 هي 9 متر. يعني الا بغيت نشري الثوب خاصني نطلب 9 متر. الا بغيت يكون عندي الثوب مشارجي بزاف، اما الا بغيت يكون عندي الثوب غير خفيف نضربوه غير في 2.5. العبار ديال الترانكه نضربوه في 2.5. مثلا عندي ترانكه فيها 3 متر، يعني خاصني نجيب 7 متر. المهم دوزنا المرحلة ديال الفصاله، غنفصل الثوب. الشرجم انا عندي فيه 3 متر، خديت 9 متر، يعني 4 متر ونص، 4 متر ونص في كل. انا بغيتو يكون مقسوم على جوج. انا عندي هنايا double rideau، التحتاني غيكون واحد panneau واحد، ما قسمتوش على جوج، يعني خليت فيه 9 متر كلها، والثاني درت فيه 4 متر ونص، 4 متر ونص، باش يكونوا كما تشوفوا عندي في الصورة ديال السرجم ديالي. بالنسبة الا بغينا نخيطوا ال pli plat، هذاك الدخلاني تيكون pli plat والفوقاني تيكون pli américain. دابا في هذا الفيديو غنوريكم الطريقة كيفاش نخدموا pli plat. تنخدموا pli plat، يعني انا عندي الثوب عندي الترنكه فيها 3 متر، خديت الثوب فيه 9 متر. تنشد الثوب ديالي تنقسمو على 4، ماشي تنقسمو، يعني ما تنقسموش بالمقص، يعني تنبوانتيه على 4 خطرات. تنطوي الطية الاولى على النص، وهذيك النص تنقسمو على النص، والنص الاخر تنقسمو على النص، يعني تيكونوا عندي 4. ملي تنبدا نخدم تندير pli، يعني pli فيها 1 سنتيم ولا سنتيم ونص حتى ل2 سنتيم، وتنبقى غادي ديك ال partie الاولى تتجيني مع ال partie الاولى اللي في الترانكا، وغنبقى هكاك ب2 سنتيم 2 سنتيم 2 سنتيم حتى الاخر. يعني تيكون عندي pli plat، pli تبع pli، pli تبع pli. هذه هي الطريقة ديال pli plat. اما الطريقة ديال pli américain ان شاء الله في الفيديو الاخر نشرحها لكم.